السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد بنجاوب فيه على سؤال مهم من الأسئلة اللي بتوصل لنا على منصاتنا اللي على السوشيال ميديا. موضوعنا النهاردة هو نسبة نجاح عمليات الجيوب الأنفية. سؤال مهم وموضوع مهم جدا. طيب، هي عمليات الجيوب الأنفية نسب نجاحها إيه؟ وإيه الحاجات اللي بيعتمد عليها نسبة نجاح العمليات؟ ما تيجي نقول إن نسبة تحسن شكوى المريض ونسبة تحسن العمليات بتاعة المريض هتعتمد على نمرة واحد، نوع المرض أو إحنا بنسميه الباثولوجي اللي جوه الجيب الأنفي. بمعنى ايه؟ بمعنى لو في جوه الجيب الانفي التهابات ولا لحميات ولا اورام ولا سرطانات ولا فطريات، كل حاجه من الحاجات دي ليها نسب نجاح. ويعتمد على مده الالتهابات المزمنه. هل العيان جاي لي بعد سنه من الالتهابات ولا جاي لي بعد 10 سنين من الالتهابات؟ الحاجه الثالثه بتعتمد على مدى انتشار المرض داخل الجيوب الانفيه. واحنا عارفين ان في 8 جيوب انفيه، 4 على اليمين و4 على الشمال. هل الانتشار بتاع الالتهابات او اللحميات في جيب ولا 2 ولا 5 ولا في ال8 جيوب انفيه؟ الحاجة الرابعة، مدى انتشار المرض خارج الجيوب الأنفية. هل انتشر راح مثلا للعين؟ هل انتشر راح لمنطقة البلعوم الأنفي؟ هل انتشر راح لمنطقة السكال بيز أو المخ مثلا؟ كل دي حاجات مهمة جدا وداتا بتقول لنا العملية شكلها عامل ازاي ونجاحها اخر حاجة شكلها ازاي. اخر حاجة، هل دي اول عملية تتعمل في الجيوب الانفية ولا اتعمل عملية قبل كده وبنعيد اجراء العملية لتاني او لتالت مرة؟ طيب، ما تيجي نسأل السؤال، ايه احسن عيان نعمل له عملية ويكون فيها نسبة التحسن 100%؟ العيان ده لازم نمسك الخمس حاجات اللي احنا قلناهم قبل كده ونبتدي نقول. فبالنسبة للالتهابات هيكون مثلا مفيش سرطانات ولا في اورام ولا في فطريات، يبقى في مثلا التهابات عادية خالص في الجيب الانفي. طيب، تاني حاجة، مدة الالتهابات دي تقريبا جاي لي في اول سنة او تاني سنة، وبيبقى موجود في جيب انفي واحد، وبيبقى مفيش انتشار خارج الجيوب الانفيه خالص، واول مره يعمل عمليه. المريض ده نسبه التحسن بتاعه ونسبه نجاحه 100% من الاعراض والتحسن وكل حاجه. طيب، ما تيجي نشوف السؤال اللي بعده، ايه العيان اللي بعد ده ونسبه التحسن ونجاح العمليه بيبقى اقل؟ لو العيان فيه فطريات، لو العيان فيه سرطانات، لو الالتهابات منتشره في كذا واحد من الجيوب الانفيه، لو منتشر خارج الجيب الانفي، لو العمليه للاسف اتعملت مره وردت او فشلت ورجع مره تاني عملنا له العمليه المره التانيه او الثالثه، ده الحقيقه نسبه نجاح العمليه ونسبه التحسن بتاع المريض بعد العمليه ما بتبقاش 100%. عشان كده السؤال اللي بيجي لنا دايما، هي عمليات الجيوب الانفيه بترجع؟ هو ده اجابه السؤال. ممكن ترد لو في، على حسب الداتا اللي احنا بنشوفها او على حسب المشكله اللي داخل العيان. عشان كده الحقيقه لما بيجي لنا سؤال او بتسال على السوشيال ميديا، انا عندي جيوب انفيه علاجها ايه؟ انا عندي التهابات في الجيوب الانفيه علاجها ايه؟ الحقيقه ببقى محرج جدا، وببقى يعني اقول للعيان ايه؟ اقول له ان احنا لازم نكشف ولازم نعمل فحوصات ولازم نعمل اشعاعات. كل الكلام ده مهم عشان اقدر اجاوب على سؤالك، اعمل عملية ولا ما اعملش، اخد علاج ايه واعمل عملية ايه. نرجع تاني. طيب، اعمل عملية ليه لما في نسبة رجوع للعملية؟ طبعا ازاي اللي شاف عيان عنده التهابات في الجيوب الانفية وعنده مشكلة في الجيوب الانفية ما ينفعش نسأل السؤال ده، لان ما ينفعش اسيب العيان اولا مريض مدى الحياة، شيء غير منطقي. دي حاجة. الحاجة التانية ان انتشار المرض او انتشار الباثولوجي جوه الجيب الانفي ممكن ينتشر. يعني لو عيان جاي لي النهارده وعنده التهابات في جيب انفي واحد وقاله سنة، ما اقدرش اسيبه او اقول له استنى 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 سنة او 2 او 3، لان ده هيعمل انتشار اكتر للالتهابات وللحميات اللي موجودة وهيقلل لي نسبة التحسن. طول فترة طول الفترة دي بعد العملية، ده سؤال مهم جدا. هنفضل نتابع العيان ازاي بعد العملية؟ ده من ضمن اساسيات العملية، اللي هي المتابعة ثم المتابعة ثم المتابعة، سواء بالكشف سواء بالمنظار سواء بالأشعة المقطعية. كل الحاجات دي
بنتابع بيها عيانين الجيوب الأنفية. يا رب أكون جاوبت لكم على سؤالنا المهم بتاع عمليات الجيوب الأنفية، نسب نجاحها ورجوعها ومشاكلها إيه. وزي ما بنقول دايما، اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.